الله الرحمن الرحيم. طلعنا يعني شركة كانون بال ultrasound. كانون هي ما كانت تشتغل ال ultrasound، كانت شركة توشيبا، اشتريتها كانون، صارت كانون توشيبا. فمعناتها ال product كله توشيبا. هلا توشيبا اخر product نزلوا series i 900، i 800، i 700، وهلا عم يقولوا انه في i 600، وقبلها هيك Aplio، بعدين في اقل منه Aplio series وال Aplio A series بتجي 500 و400، وفي عنده اكزاريو 200 و100، G series 200 و100، وفي عنده اكزاريو 100. هدول في فاميو كمان كلابتوب. هدول كمان كسلسله product تبع التوشيبا. توشيبا بتتميز ان هي cardiology، هلا حاليا صار نزلت product كثير قوي ك cardiology، وهي اصلا cardiology كثير قوية، بس بيطلع بالنسائيه نوعا ما ضعيفة. هي بنحكي عامة عن توشيبا كانون، وهي تفاصيلها. طبعا نزلت هلا probe ثلاثي الابعاد قلبي كثير حلو، نزلت ب probe high frequency لل linear تردد تقريبا 23، هي مزايا كثير حلوة، ما بقى بشكل ثاني. شكرا لكم.